سلام البنات، جمعة مباركة، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم اليوم في فيديو جديد. كما شفتوا في عنوان la vidéo تاع اليوم اللي شاركت معكم منشور البارح، وكنت حابة اني نسقسيكم على هذا النوع من الفيديوهات اذا تحبوه. ما لقيتش بزاف تفاعل، ولكن حبيت نديرو لكم. بالك ما شفتوش المنشور، بالك مازال ما طلع لكمش، علاش يعني باش ما تفوتش، parce que هذا ال promotion هذه دارتها غير البارح والسبت، normalement السبت تبدا تبيع، يعني السبت يحلو المحل باش ما تراطيوش l'occasion، parce que عجبوني حوايجها، حبيتكم كامل ثاني تشريو. ان شاء الله يعجبوكم. كاين بزاف انواع، انا هزيت لكم غير بعض القطع فقط باش تشوفوا à peu près السلعة كيفاش و les prix كيفاش. بالنسبة اللي ساكنين في سطيف يقدروا يروحوا directement، كيما عندها page فيسبوك وعندها groupe ماسنجر ويقدروا ديروا التوصيل. بالنسبة اللي ما عندهمش فيسبوك ولا ماسنجر يقدروا يشوفوا les modèles اللي كاينين في هاد la vidéo ان شاء الله ويروحوا يشريو directement، هكذا باش ما يضلوش يحوسوا منا ومنا، يشوفوا برك القطع اللي عجبوهم ويديروا عليهم capture ويديوهم معاهم. بالمناسبة هذا الفيديو مانيش خالصة عليه ولا راني درتو من عندي، parce que نشوف باللي كاين بزاف عرايس، على بالي بلي العرايس دائما يحوسوا على ال prix اللي يكون شوية ناقص ويحبوا يشريو هكذا حاجات كيما هكذا، يعني تقدروا تديو عليهم idée، كيما تقدروا تشوفوا الاسعار، تقدروا تشوفوا واش راه ماشي في السوق. هذه هي. كاين ثاني بنات اللي كانوا toujours يسقسوني من شريت، انا نقول لكم باللي هذا واحد من المحلات اللي مالفه نشري من عندهم. بالمناسبة تبيع فيه امراة، يعني زوج بنات خواتات اذا ما زالوا يعني هكذاك. المحل هذا واسمه محل بيجاما روتسيلاك، جاي في روتسيلاك اللي هي طنجة ولاية سطيف. عندهم page فيسبوك، دوك نحطها لكم في صندوق الوصف ونديرها لكم في تعليق مثبت باه كامل تشوفوها. تقدروا تدخلوا la page وتشوفوا المكان بالضبط، واذا ما عرفتوهش خليوا لي تعليق ندير لكم فيديو على المكان وين. المحل هذا تلقاو فيه كلش البنات، تلقاو فيه من كلش، mais انا هزيت غير قطع باش نوريهم لكم. كاين حوايج راكم على بالكم ما نبغيش نشاركهم هنايا في القناة، صافي. تقدروا تروحوا la page وتشوفوا واش عندها كلش. ودوكا نخليكم مع les modèles تشوفوهم براحتكم وبصحتكم. وكاين ثاني هاد les pyjamas pour homme اللي تقدروا ديروهم كهدية للزوج، كما كاين عرايس اللي يديو معاهم هديه للزوج في الجهاز. le prix تاعهم 180,000. البنات، ان شاء الله يكونوا عجبوكم les modèles تاع اليوم. واذا عجبكم هذا النوع من les vidéos خلوا لي رايكم في التعليقات، نشارك معكم محلات اخرى لما لا، وكل ما يعجبوني موديلات نحطهم لكم، لعل وعسى واحدة منكم تكون محتاجتهم ولا يعجبوها ولا تدي فكرة على واش كاين في المحلات بلا ما تضل تخرج وتشقى. دمتم في رعاية الله وحفظه، صلوا على الرسول عليه الصلاة والسلام، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.